ان شاء الله نعيما عمي. بس قصرتوا كثير عمي ابو شوكان. شو ساوي لك يا عمي؟ انا جدت بالموجود وما زبطوا معي اكثر من هيك، بعدين لا تاكل هم، اسبوع زمان وبتقدر تلفون. والله للف رقبة الاثنين سوا. بسيطة بسيطة، خليها علينا. خليها على النبي. خلص يا عمي، الله يسامح اللي ساوى فيك هيك، الله يسامحه، بس لا ما تروح لعند هدول المجانين. أعوذ بالله. سلم عمي سلم، مع السلامة، لا حول ولا قوة إلا بالله. يابا اخر الايام بده يصير حدا على حسابنا. ماشي ماشي.